الراشدون. وكأن كل الأوامر والنواهي السابقة دي مع الأمثلة اللي ضربت، مع التوضيح مع بني إسرائيل، مع المثال الكامل لسيدنا إبراهيم، والبعدين الأوامر والنواهي والاختبار، كانت كل دي تمهيد لتحمل هذا المنهج. المنهج يا جماعة رهيب، محدش يقدر يتحمله إلا اللي يستعين بالله عز وجل ويسلم تسليم كامل. ودي روعة سورة البقرة، أمر بالتسليم أمام المنهج علشان تقدر تتحمل قوة هذا المنهج، وساعتها هتدير الأرض ونفسك ومجتمعك وأهلك بشكل كامل، مفيش فيه شائبة، مفيش فيه أي نقص. فتيجي الآية الفارقة: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. انتوا فاكرين ان العبادة والقرب من ربنا سبحانه وتعالى والتوسع في طاعة ربنا سبحانه وتعالى والعبودية هي انك تقف وتولي وجهك وتضع وجهك ناحية الكعبة أو القبلة بتاعتك ولا حتى أي مكان؟ لأ، مش ده المطلوب من المتقين، مش ده المطلوب من الناس اللي بتخضع أمام أوامر الله عز وجل. ولكن البر، شوفوا يا جماعة بقى شمولية الآية، البر عند المؤمنين والمتقين مختلف. من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين، كل دي عبادات قلبية وآتى المال على حبه، الجوارح عمالة تصرف، ذوي القربى واليتامى والمساكين، أمور اجتماعية، والسائلين وفي الرقاب، وأقام الصلاة، العبادة القوية جدا، عبادة الجوارح، وآتى الزكاة، والموفون بعهدهم إذا عاهدوا، أوامر اجتماعية، والصابرين في البأساء والضراء، كمان لما يحصل شدة وتعب وجهد شديد جدا صبر من هذه الأمة، وحين البأس في مواجهة الأعداء، أولئك الذين صدقوا. روعة يا جماعة، روعة. إزاي يتنقل الفهم من مجرد أوامر ونواهي لشمولية كاملة عشان بعد كده تتلقى ملامح المنهج الشامل اللي بيصلح الأرض بالكامل، واللي بيتلقاه خليفة الله عز وجل على الأرض، اللي بيدير الأرض بمنهج الله عز وجل وبمراد الله عز وجل. فالتمهيد بهذه الآية الفارقة في سورة البقرة: وأولئك هم مين بقى؟ المتقون. هم دول اللي أنا عايزهم. الله عز وجل بيوضح التقوى يا جماعة. وهنا بقى يا جماعة يبدأ سيل فعلا من التشريعات الإصلاحية. وهنا لازم نلاحظ بقى موضوع التقوى هيظهر بقى بشكل في منتهى القوة. التشريعات كلها يا إما بتؤدي للتقوى يا إما لا تصلح أن تقوم إلا بالتقوى. وفي وسط هذه التشريعات القوية جدا الشاملة لكل أمور الحياة، الله عز وجل يضع عبادات. العبادات دي وكأنها تعين على تحمل هذا المنهج المهول الشديد القوة. فشوفوا النسق بقى يا جماعة، نبدأ مع بعض بقى. تشريعات جنائية، القصاص في القتلى، وبعد كده الوصية والمواريث، قوانين المواريث. وشوفوا بقى على طول بقى يبدأ بقى التقوى على طول بقى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. يبقى هذا التشريع بيؤدي للتقوى. تخيلوا شخص أدرك إن هو لو قتل شخص معين هيقتص منه، فيخاف ما ياخدش هذا الإجراء، يعلم أن الله عز وجل وضع قانون فيتقي ويبتعد. ولكم في القصاص حياة، وتستشعر العظمة في كلمة حياة. أيوة يا جماعة، لو مفيش قصاص، لو هذا التشريع مش موجود، كان كل المجتمعات ماتت. أي حد عايز يقتل أي حد كان قتل. ليه؟ مفيش قصاص، مفيش تقوى. بعد كده قانون المواريث: حقا على المتقين. شوفوا نهاية الآية: حقا على المتقين. لا يستطيع أحد أن يطبق قانون المواريث إلا بالتقوى. وإحنا يا جماعة شايفين ده واضح وجلي جدا في حياتنا كلها. والناس اللي بتحرم بناتها، والناس اللي بتتلاعب وتلف حوالين أمر ربنا سبحانه وتعالى علشان تغير في الورث وتغير أمور كتيرة جدا. فالله عز وجل يوضح إن ده حقا على المتقين. مفيش حد يا جماعة يقدر يطبق قانون المواريث إلا المتقي. المتقي اللي هيسمع الآية اللي بعديها: فمن بدله من بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه. يخاف ويقف. وبعد كده يا جماعة شايفين النسق عمل إزاي؟ بعد كده عبادة بقى، عبادة تعين على التقوى.
وتوصل للتقوى. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويفصل الله عز وجل في أمر الصيام تفصيل كبير جدا. وهنا يجي أمر كمان بالخضوع لله عز وجل، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. وهنا يجي معنى الرشد يا جماعة اللي احنا بنتكلم فيه وسمينا عليه القناة لعلهم يرشدون، عشان يوصل لمرحلة الرشد، وهو غاية إن احنا نوصل لمرحلة الرشاد، وإن احنا نقدر ناخد قرارات ونحلل اللي حوالينا صح، ونرى الحكمة ويبقى عندنا حكمة في الحكم على الأشياء، ونرى حقيقة الحياة، وإن احنا لازم نخضع أمام هذا الإله العظيم. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ويفصل الله عز وجل في موضوع أثناء الصيام وبعد الصيام، وموضوع الجماع ما بين الزوج والزوجة في رمضان وإمتى وإيه المسموح به. وكذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. وبعد كده تحريم أكل أموال الناس بالباطل. مين اللي يا جماعة مش هياكل أموال الناس؟ المتقي اللي خايف من ربنا سبحانه وتعالى. شوفوا معانا النسق ماشي مبدع، تشريعات في كل المجالات تؤدي للتقوى ولا تصلح إلا بالتقوى، في وسطها عبادات تؤدي للتقوى. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. الله عز وجل يبين أن تحديد المواقيت ووجود السنة والشهور والسنين دي علشان العبادات، وأشهر الحج إمتى، والصيام، وأفطر إمتى وصوم إمتى. ويجي بعديها برضو ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها. طبعا ليها تفصيل في التفسير مش هنيجي ليه دلوقتي، هنيجي ليه بعدين إن شاء الله في البرامج القادمة إن شاء الله رب العالمين. واتقوا الله لعلكم تفلحون. شوفوا يا جماعة كل حاجة تؤدي للتقوى وأمر بالتقوى. وبعد كده يجي حاجتين دايما هنشوفهم مع بعض: قتال وإنفاق في سبيل الله عز وجل. قتال في سبيل الله التضحية بالنفس. وكأن الله عز وجل أمام هذا المنهج الرهيب لازم يقف المؤمن في موقف حماية المنهج، لازم تضحي ولازم تقاتل في سبيل الله عز وجل. فيأمر الله عز وجل بالقتال ويفصل ويقول لا تعتدي. وفي النهاية كده يا جماعة الروعة نفس النسق: واعلموا في الآية 194 واعلموا أن الله مع المتقين. حتى في القتال التقوى. أنا إيه اللي هيمنعني إن أنا أقتل أسير؟ إيه اللي هيمنعني إن أنا أغتصب مرأة؟ إيه اللي هيمنعني إن أنا أذبح طفل؟ التقوى يا جماعة شيء مهول، تشريع لا يضاهيه تشريع. لما الله عز وجل يشرع يا جماعة التشريع الكامل، عشان نعرف يا جماعة احنا بنفتقد ايه في حياتنا، بنفتقد ايه لما ما نطبقش هذا التشريع، بنفتقد ايه لما ولادنا واحنا نفسنا ما ندرسش هذا المنهج بشكل كامل وبشكل قوي جدا، وندرس فيه كل تفصيلة. حياتنا كلها، حتى حياتنا الدنيا لو احنا بندور على الدنيا كلها هتصلح بيه. مين اللي مش هيقتل مظلوم؟ هو المتقي. على طول زي ما قلنا بعد القتال يجي الإنفاق، أو بعد الإنفاق يجي القتال، مرتبطين دايما. ضحي بنفسك وضحي بمالك. وتيجي بعديها عبادة. إيه هي يا جماعة أعظم عبادة تعلم الجهاد في سبيل الله عز وجل بالنفس والمال؟ الحج. شيء مبدع يا جماعة. الله عز وجل يبين تفصيل كبير جدا في عبادة الحج. وطبعا اللي حجوا يعرفوا يعني ايه جهاد في سبيل الله عز وجل، ويعني ايه تقعد تنام في مكان في العراء فعلا وفي ظروف قاسية جدا باليوم ويومين، وتمشي مسافات كبيرة جدا ممكن بال30-40 كيلو. في مثلا في وقت الحج تلاقي نفسك مشيت في كل الحج ده مثلا 30-40-50 كيلو مشي. جهاد كبير جدا وإنفاق رهيب. ايه اللي هيجيب شخص من أقاصي الدول علشان يدفع فلوس في طيران ويروح لحد مكة ويعمل مناسك الحج؟ إنفاق رهيب جدا وجهاد رهيب جدا. وفي نهاية الآية واتقوا الله. مفيش يا جماعة، النسق ماشي مبدع جدا، كله ماشي في نفس الاتجاه. التقوى، الله عز وجل يريد التقوى. تفصيل كبير جدا في الحج. وتاني في الآية 197 وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوني يا أولي الألباب. ويستكمل الله عز وجل واذكروا الله في أيام معدودات فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ويبدأ تعليق من الله عز وجل على الناس لما
يقال ليها اتق الله عز وجل. تعامل الناس مع التقوى، ويبدأ يظهر شخص إذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم.